منين جا هاد الفروج؟ عندك غير ايه حقا هذه اختي راها ما جات تفطر معانا، جدة العرب. جات تكمل معنا كامل رمضان. مرحبا بها حبيبي، ماذا بينا عليها. حطها هي بلقده، عندك تكسر لي ولا جات العرب هذاك. تينا اش بك تشوف فيا؟ اجي رفد معانا شي حاجة. العمه ولاش بيك تشقي راسك مزنقله كاملة الصوالح معاك والفروج جبته لي للدار. عسلامة خيتينا كيريك، سلم عليا بعد قولي صحة رمضانك. و déjà الفروج اش بيه يجي بنين الله الله، تجي حال المرأة تاعو عقده كانت تشوف نخبيوه هنا ودوك نذبحوه. العمه هنشريوه مذبوح ومريش. انا نحب الفروج دي، انا نربيه ونوكلو بيديا. الحق ربيت عليهم الكبده بس ما فيها باس ينتكلو. نمشي ندخل نسلم على خاي، دخلوا لي الصوالحيه. يا ربي انا كش نعرف نجيش الفروج، زيد همو تا هو. يا ربي عطيني الصبر بلا عبر يا ربي. حطوا عليا تما، عندك تدخله لي للدار. بصح تخاف يهرب. يهرب ولا ينطرك كامل تركه وصح ان شاء الله. حطوا عليا بعدوا عليا من هناك. وزيد انتك تكمل معنا كامل رمضان، دوك تحمقني وتلعني وتخرجني من عقلاني، عرفتها كش عامله. اوف يا ربي. خاي اللي عزيز عليا وكي توحشتو كيريكا خاي وكيريكا خاي، غير قول لي الو لي بليك تتغوفا في رمضان. attention راها طيح لك والله لا تواسيت عليك. جبت لك معايا دواء العرب، صبرت شنو نوري لك. جبت لك هاد العشوب غير نغليهم لك في الليل تشربهم تقول كنت تكذب تولي كي العود. شوف خاي شو مش راني بالدوا صاي ما كاش كما دواء العرب خاي. العمه اقعد ما تبقاش واقفة، دوك انا ندخلك الصوالح. سجيك.